دون جوان السينما المصرية، فتى أحلام مئات الفتيات في جيله، شقي خفيف الظل، دخل الفن بالصدفة وحقق نجاحا باهرا. رغم ذلك لم يكن له حظ بالفن أو بالحياة. شقيق الفنانة الجميلة مريم فخر الدين تزوج عميلة للمخابرات، اعتزل الفن حزنا عليها وترك مصر كلها بعد وفاتها، فمات غريبا ودفن بالمقابر المسيحية. يوسف فخر الدين: الوسامة لا تشتري الحظ. في يناير لعام 1935 ولد يوسف محمد فخر الدين، أبوه مصري مسلم وأمه مجرية مسيحية، وشقيقته الفنانة المحبوبة مريم فخر الدين. كان والده شديدا جدا، وتربى في أسرة ذات ضوابط وقوانين كثيرة، إذ كان والده لا يسمح له بكثير من الأشياء، ومع ذلك كان الولد المدلل في الأسرة. لذلك كانت شقيقته مريم تغار منه في صغرها، لكنهما عندما كبرا أصبحا صديقين مقربين جدا، حتى أن لمريم الفضل في اكتشاف موهبته وإدخاله مجال التمثيل، إذ أدخلته عالم الفن في أول فيلم له بعنوان رحلة غرامية، وبعده مثل مع شقيقته في فيلم أنا وقلبي، ليتهافت عليه المخرجون والمنتجون وتصله عروض بأرقام خيالية. وإضافة إلى موهبته، كانت وسامته من أبرز أسباب نجاحه، وقد أثرت وسامته في طبيعة الأدوار التي كان يحصل عليها، فانحصرت بأدوار معينة وبقي ممثلا في الدرجة الثانية. وعلى عكس شخصيته الحقيقية، كان يوسف فخر الدين يبدع في أدوار الشاب الدون جوان متعدد العلاقات والجريء جدا. زوج عميلة مخابرات. أوقع الشاب الوسيم في شباكه إحدى جميلات الفن المصري، الفنانة نادية سيف النصر، وعاشا قصة حب جميلة رغم أنها كانت تكبره ب3 أعوام. وقد عرف عن زوجته أنها كانت عميلة مخابرات من الدرجة الأولى، وجندت للمخابرات المصرية في عمليات داخل مصر وخارجها، وكانت مهمتها الأساسية تجنيد الفتيات لصالح رئيس المخابرات آنذاك صلاح نصر، وذلك في عهد الرئيس المصري جمال عبد الناصر. وقد استطاعت بالفعل تجنيد فنانات كثيرات لقاء مغريات مادية أو فنية أو شخصية. قصة الحب التي جمعت الفنانين انتهت بشكل مأساوي، حيث توفيت نادية في حادث سير في العاصمة اللبنانية بيروت، لتبدأ مأساة الفنان العاشق، إذ دخل بحالة اكتئاب شديدة بعد رحيل زوجته، وقرر اعتزال الفن نهائيا، ثم قرر ترك مصر كلها، فهاجر متوجها لليونان، حيث عمل بداية في أحد الفنادق، ثم عمل عند سيدة يونانية تكبره بأعوام وتزوجها. ولم يعد لمصر إلا عام 1997 عندما تدهورت صحة شقيقته مريم فخر الدين، ورفض حينها الظهور إعلاميا أو الإدلاء بأي تصريح، ولم تطل إقامته في مصر إذ ساءت حالته النفسية، وعاد إلى منزله بأثينا على كرسي متحرك، وتدهورت صحته منذ ذلك الوقت حتى توفي عام 2002. ولاحق الحظ العاثر الفنان الشاب حتى بعد وفاته، إذ لم تستطع شقيقته إحضار جثمانه من اليونان بسبب التكاليف الباهظة، ما تسبب في دفنه في اليونان وبمقابر كاثوليكية لعدم وجود مقابر للمسلمين. حصيلة المشوار الفني للفنان يوسف فخر الدين بلغت 100 فيلم سينمائي تقريبا، برع خلالها في تأدية الأفلام الكوميدية مثل فيلمه حماتي ملاك، وتألق بالأدوار الرومانسية التي سطع نجمه فيها بالستينيات، مقدما بالعديد من الأفلام الرومانسية مثل صراع الجبابرة والثلاثة يحبونها واللصوص لكن ظرفاء، ومن أفلامه المشهورة أيضا من أجل امرأة والقضية رقم 1، وهو آخر أفلامه الذي أداه عام 1982. فما رأيك بقصة هذا الفنان؟